شامي، بتحب تصير اب؟ اكيد. ابو مين بدك تكون؟ ابو عمر. ابو عمر. على اسم خيي عمر، الله يرحمه. اكيد، الله يرحمه يا رب، وان شاء الله تقدر تحقق هيدا الموضوع. شو اللي انت عشته بطفولتك كبي مش يعني مش حتخلي اولادك يعيشوه؟ انا اذا قدرت ربي اولادي مثل ما رباني بيي يكون كتر خيري. يا حبيبي انت. حلو. ما عندي شيء ضيفه، اذا بقدر انقل تجربه امي وابي اللي عملوها معي مع اولادي فرح يكون هذا الشيء كثير صحي. أمي، شفت بنت حلوة كتير وعجبتك. ايه. شو اول شيء بتعمله؟ بلا يقبرني. دغري بقول لها يقبرني. عادي جدا تتوجه لإلها انت بمحل عام هيك وتتوجه لإلها قلت لها يقبرني؟ انا ما بقعد بمحل عام. يا خيي okay، طلعت باي محل، بالطيارة وانت ماشي بالمطار لقيت وحده كتير حلوة ماشي، عادي تروح تقول لها ولك يقبرني؟ صارت. ممكن لو صدتك؟ مين تصدني؟ ما اوه سقف كبير يا شباب. ما بتزبط، بتشنقلها وبتفل، بتشنقلها وبتفل. يعني بس انه ممكن نشوف احيانا بنت كتير مهضومة وحلوه، بدي اقول لها انه هي حلوة ومهضومه بغض النظر عن اي شيء، انه هي عادي، شو فيها؟ عادي، حلو، حلوة مهضومة، يقبرني ربك. حبيت شوف لو الشامي توجوه ملك جمال كيف حتكون ال catwalk تبعته؟ شو قولك الشام؟ تفضل قوم شرف. شرف عليك شوي، شرف علي عليه شوي. Music please. دائما علق شوي عليها. ادوخ انا ادوخ. مساء النور، يا هلا والله. منو؟